الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فقره جديده من فقرات الكوره مع الجوكر. وطبعا انا اسف يا جماعه لو بطلع صوتي كده معمول ولا حاجه، طبعا عندي يعني نزله برد وربنا رب يشفينا. طبعا الحمد لله بدء سريان الهدنه النهارده وان شاء الله تبقى على خير. طبعا ما تنسوش الدعاء لاخواتكم شهداء غزه، وربنا رب يرحم شهدائهم ويلهمنا الصبر والسلوان. طبعا نادي الزمالك منذ قليل فاز فوز جميل جدا على انيمبا 3-1. طبعا نفس النتيجه فاز بيها المصري، ويلتحقوا الاثنين بركب المتاهلين. طبعا هدف ولا اروع واسيست ولا اجمل من احمد سيد زيزو. طبعا تقول لي بنفخ، تقول لي بطبل، يا عم ماشي اعتبرني بطبل. طبعا مصطفى شلبي وضع هدف جميل جدا النهارده، ثم طبعا بخطا قاتل من حارس المرمى بيستغله طبعا سيف الجزيري، بيحط الهدف الثاني وبجون ولا اجمل ولا اروع. سيف الجزيري يعني نادر عقبال ما يجيب اهداف زي دي. الحمد لله النهارده. كمان امس بيراميدز بيفوز على دوجوليبا المالي بسداسيه. كمان النادي الاهلي بيخسر امس امام اورلاندو بايرتس. طبعا يعني مع كل الاحترام اداء ما كانش حلو. يعني امبارح لا، ما كان الاهلي خارج نطاق الخدمه، مع كل احترامي لاخواتي الاهلاويه، لكن يعني استحق الهزيمه. الاهلي استحق الهزيمه، وفعلا ما كانش فيه امبارح الجديه الا طبعا الشوط الاول كانت كوره ياسر ابراهيم، والكره بتاعت خالد عبد الفتاح. طبعا الكره طبعا الشوط الثاني كوره وسام، وبعديها الهدف، وكان فيه هدف ملغي. طبعا يعني مش هنتكلم، يعني طبعا انا عايز ارد على طبعا كابتن محسن صالح قال لك الافضل فاز. طب مع احترامي يا كابتن محسن، هو انت كنت بتتفرج على الماتش الثاني؟ امبارح كل جماهير الاهلي اجمعت ان الاهلي ما كانش حلو. وطبعا هجوم كبير على اداره الخطيب واداره لبيب برضو، لان الاثنين بطء في الصفقات، يعني كله مفاوضات حتى الان. يعني النهارده يا جماعه 19 يناير، يعني فاضل 21 يوم بالظبط، لان طبعا الكود هتوقف 10/2. اتمنى تجيبوا صفقات. الاهلي والزمالك عندهم تحديات كبيره الايام الجايه. طبعا نخش على الترجي، كمان فاز على سجرادا برباعيه مقابل هدف. طبعا بقى القرض بتاع الاهلي والقرض بتاع الزمالك، يعني القرض بتاع الاهلي بيكشف مع كل الاحترامي كذب. قناه الاهلي قالت لك عندنا صافي 615 مليون جنيه. طب فين يا كابتن؟ فين ال 615؟ انت بتطلب قرض 350 مليون، وطبعا كله اتكلم على الزمالك انه بيطلب قرض ب 250 بضمان الارض. طبعا يعني اتمنى نادي الزمالك يسد بسرعه ويخلص نفسه ويجيب صفقات، حتى لو يجيب صفقتين مع رجوع اللعيبه المصابه يعني هتبقى كويسه. اتمنى محمود جهاد يجي، لان محمود جهاد هو اقرب واحد حتى الان، وفعلا في كلام انه عرض على فريق فاركو التنازل عن مستحقاته كامله في سبيل انه يروح النادي الزمالك، طبعا على طريقه ناصر ماهر. اتمنى. طبعا برشلونه امس بيتعثر امام ختافي. كمان فريق ريال مدريد بيفوز النهارده على لاس بالماس، وطبعا بيوسع الفارق بينه وبين برشلونه ل7 نقط. كمان داروين نونيز امس بيقود ليفربول بالفوز على برينفورد بهدفين مقابل لا شيء. كمان الماكبايس او نيوكاسل بيخسر امام بورنموث برباعيه مقابل هدف. كمان البيانكونيري او يوفنتوس بيفوز على الروسونيري الميلان بهدفين مقابل لا شيء في تورينو. كمان نابولي بيفوز على اتلانتا في مباراه كانت جميله جدا 3-2. طبعا كمان ارسنال بيتعثر امام الفيلانوز او استون فيلا. طبعا يعني كلنا هنشوف طبعا مباراه دوري الابطال يوم الثلاث والاربع الجاي. كمان نادي الزمالك عنده مباراه مهمه يوم الخميس امام مودرن سبورت. اتمنى التوفيق لنادي الزمالك. كمان النادي الاهلي عنده مباراه، اتمنى التوفيق للاثنين. طبعا اتمنى والله العظيم الاهلي والزمالك ياخدوا افريقيا والكونفدراليه ويتقابلوا تاني ان شاء الله. طبعا انا يعني معلش انا اسف والله العظيم ان انا ما طولتش عليكم. اتمنى يا رب ما اكونش تقلت عليكم. حافظ الله فلسطين، حافظ الله فلسطين، حافظ الله غزه وشهدائها وشعبها. اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، ونختم بخير ختام وهي الصلاه على نبينا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. شكرا، السلام عليكم.